بلدية جربة حومة السوق، المكتبة العمومية بحومة السوق، والمركب الشبابي كيف كيف حومة السوق، المدارس الابتدائية اللي زرناهم وعملنا فيهم تنشيط زاد كيف كيف نشكروهم، مركز الفنون الدرامية بمدنين، كل الجمعيات المتعاونة معنا، جمعية النهوض المسرحي والمنظمات كذلك، الكشافة التونسية نحب نحييهم برشا على مجهودهم الكبير في دعمنا لهذا المهرجان في كل فقراته، كذلك منظمة المصايف والجولات، الهلال الأحمر، الغرفة الفتية، كل الجمعيات اللي قدمت لنا العون، كيف كيف جمعية صيانة الجزيرة اللي قمنا بحذاهم في الندوة الصحفية، الفرق اللي شاركت معنا سواء في الكرنفال او في العروض المسرحية هذه، مشكورين على تلبيتهم الدعوه. كذلك نحب نحيي الفرق المحلية اللي شاركت معنا في فقرات الكرنفال زاد، شكرا لهم. نحب نحيي الاعلام خاصة اللي واكبت معنا جل الفقرات نتاع المهرجان، وهنا نحب نحيي لميا على العمل الكبير في مجال في التنسيق الاعلامي، خاطر مش سهل الوسائل الاعلام تسمع بتظاهرات هذه، يلزم فما شكون يوصل لهم المعلومة باش هما زاد كذلك يعرفوا بالمهرجان ونعرفوا بفقرات هذا المهرجان. شكرا لهم الكل. نحب قبل ما نحيي جنود الخفاء، نحب نحيي نذكر المؤسسات الاعلاميه، خاطر واجب، كما صفحة جربة سكوب وعلى راسها خونا عادل بوتار يعطيه الصحه، اليس FM كيف كيف في اذاعة تطاوين، نقول له اذاعة تطاوين لميا بن غالي يعطيها الصحة على مجهودها الكبير، موقع جربه انفو، كذلك راديو ويب منزلنا، يعطيهم الصحه، شباب كله حيويه، يعطيهم الصحه. نحب نشكر كل الشباب اللي طوعوا معانا في تنظيم هذا المهرجان، يعطيهم الصحة الكل، باش ما ننسى حتى واحد، كلهم يعطيهم الصحة. الآن نحب نقدم جنود الخفاء، الناس اللي سهرت معايا على تنظيم هذا المهرجان منذ البداية، معناها من فترة الإعداد حتى التنفيذ. نحب نشكرهم ونحب نحييهم ونحب نستقبلهم لهنا الكل فردا فردا، على خاطر لولاهم ما كان هذا المهرجان. وان شاء الله احنا توعدنا مع بعضنا، قلنا هذه الدورة تعديت، منذ الان ان شاء الله نبدو نحضروا للدورة الجايه، وهذا بفضل هذه مجهودات الفريق اللي باش نقدموه توا. بالله تحية كبيرة بيهم ليهم برشا. باش نبدا بسي كيلاني زقروبه اللي هو المدير الفني وهو مدير مركز الفنون الدراميه، احد اعمدة هذا المهرجان، يعطيه الصحه. شكرا كيلاني، وباش نقدم لك ورده. يعطيك الصحة كيلاني، شكرا. نحب نشكر كذلك الكاتب العام للمهرجان اللي هو رضا بن عاشور. وينه رضا؟ ما ريتوش. سي رضا، مرحبا رضا. باهي، يلتحق. امين مال مهرجان على السي علي بوعبيد، هو عليه راهو زوز deux casquettes، امين مال ومنسق الورشات والتربصات، يعطيه الصحه، مجهود كبير. منسق المهرجان سي صالح شوشان، قيدومنا، قيدوم المسرح. مرحبا شوش صالح، ويعطيك الصحة على المجهود الكبير. تنسيق اداري، نحب زاد نشكر الجماعة الاداريين اللي خاصة اللي سهروا على المسالة الادارية ومش سهله. سعاد شندول، تفضلي سعاد، يعطيك الصحه. مروه كيف كيف، مروه زاد كيف كيف في التنسيق الاداري وكذلك في الورشات والتربصات، تفضل. لجنة الكرنفال مهمة كبيرة برشا، مروان يعطيكم الصحة انت والقايد الاسعد. قايد الاسعد زاد معانا، تفضل بحذانا قايد الاسعد، يعطيك الصحة. محمد عمر شدول كيف كيف حتى هو في لجنة الكرنفال، مرحبا، يعطيهم الصحة. اللي صمت لنا زاد، اللي قامت بالجرافيك واللي منال القلاع، يعطيها الصحة زاد. عجبتكم بالله l'affiche ولا؟ بكل صدق، يعطيكم الصحة، تحية لها منال. لجنة التنظيم تباعا، محمد السعيدي، تحية ليه، يعطيه الصحة. وين محمد؟ تفضل. هيفا، مدام هيفا، يعطيها الصحة. بلال بن بالقاسم يعطيه الصحة كيف كيف. نور الدين بن يفلح، يعطيهم الصحة. جنود الخفاء، تنجموا تقفوا حتى من قدام، راهو من قدام لوتا لوتا. منير، وينه منير؟ منير زاد جندي من جنود الخفاء هذا المهرجان، يعطيه الصحة. لجنة التنسيق والإعلام والفيديو، أيمن السريتي، تحية كبيرة برشا. أيمن من الجنس يقعد غادي، يعطيه الصحة. محمد قروز، ريتو التعليقات، ماذا بيا بالله ال page نتاع المهرجان، تدخلوا على ال page نتاع قاعدين تدخلوا ولا على ال page نتاع المهرجان؟ تعليقات كلها محمد قروز راهو قاعد يكتب فيها ويعطيه الصحة، متابعة كل يوم، يومية يومية في المهرجان، عمل كبير، يعطيه الصحة. لجنة الإعلام، لميا بن غالية، يعطيها الصحة، تصفيقة كبيرة على لميا. وعادل بوتار، وينه عادل؟ عادل ما جاش عادل. باهي، لجنة الندوة العلمية، أمال بن معاذ، يعطيها الصحة أمال. المكتبة العمومية زاد تحية كبيرة لها على التعاون، تعاون كبير. بالطبيعة معنا منسق الندوة زهير بن ترديت، يعتذر في تونس، هو زاد كيف كيف مشى ليحضر جنازة دكتور محمد مسعود دريس. الاشراف التقني زاد نحب نحيوهم برشا، سي سيف بوشويشه، تحية ليه. فيصل بن، تحية كبيرة برشا، تحية كبيرة برشا لهذا الفريق. شوفوا فريق كبير، هذا هو راهو اللي خدم المهرجان، يعطيهم الصحه. ولميا، ليك الكلمة الاخيرة ونبدو العرض ان شاء الله. نسى روحه. تحية لمدير المهرجان السيد كمال بن عزايد. به جمهورنا العزيز الغالي، الورود هذه تسحقوها انتم اكثر منا، فلكم منا هذه الورود.